وصورة يا وحدة الحومة يا وحدة الحومة، أنا ما نشوفه مرة. يا وحدة الحومة، سيري معاه سيري معاه. السلام عليكم العزاز ديالي، الحباب ديالي، الاخوت، خواتات وبناتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ الامور ديالكم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كاملين ان شاء الله. هاد الفيديو ان شاء الله نتمنى يعجبكم وتشاهدوا لي من الاول حتى للتالي ان شاء الله، وما تنساوش ال partage. نتمنى يعجبكم. كنشارك معكم كيفاش كندوز النهار ديالي وكيفاش كندوزو الصيف ديالنا، ونتمنى حتى نتوما تكونوا كدوزوا العطلة ديالكم بخير وعلى خير ان شاء الله. نتوما وليداتكم تمتعوا وخرجوا وارتاحوا. دابا ما بقى والو ان شاء الله، المدرسة غادي تجي، الدخول المدرسه، والله يعاونكم والله يجيب النجاح وطول العمر ان شاء الله. هنا ديتكم واحد القهوة اللي عندنا في مكناس حدا La Belle Vie، اللي زوينة رائعه، فيها واحد السهره، لقينا فيها واحد السهرة كيديروا فيها هكا السهرة وكيديروا فيها الانشطة ديال الدراري الصغار. صراحة كيكونوا كيديروا لهم ديك الانشطه، وزوينه واحد القهوة زوينة غزاله. وجلسنا واحد العشيه، كنت وجدت العشاء ديالي بكري ومشيت وخرجت، مشيت مع وليداتي لتما. المهم نخليكم مع هذا الفيديو هذا حتى للتالي ان شاء الله، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، وشكرا لكم، وما تنسونيش ال partage وال like، وشكرا. مرحبا كنزة. عقول les garçons، عقول، ايه ايه ايه. Allez, plus fort. ايه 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 ايه. اوه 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 اوه. الحكاية بدات في مكسيكو وتورخناها في قطر، هادو راح قرو مروكو ما عرفوناش حنا خطر. توما هلا هلا هلا، ديروا ديروا النية. توما هلا هلا هلا، علي كلشي وأقول. توما الحكاية بدات في مكسيكو وتورخناها في قطر، هادو راح قرو مروكو ما عرفوناش حنا خطر. allez كلشي هلا هلا هلا، توما ديروا ديروا النية، هلا هلا هلا. ربي سهل، غادي نفوت الحدود نخلي عدويا سهل. شنو سميتك؟ رانيا رانيا. رانيا، تبارك الله عليك يا رانيا. كاع اللي طالق سمومو عارفين وعقرب كاع ملو. كاع اللي ما مصفي. خلي بنادم بحرا يعومو. شنو سميتك؟ صفا. صفا، متأكدة؟ كاع اللي طالق سمومو عارفين وعقرب كاع ملو. وانت شنو سميتك؟ ايوا شنو سميتك؟ محمد. محمد، علاش كتغوت؟ غنغوت غنغوت مع بابا. واش انت مزوج ولا مازال؟ مازال. ناوي؟ تبارك الله. كاع اللي عارفينه وكاع اللي يلا كلشي معايا. allez bravo، كاملين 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 مع la musique. اقول. يلا كلشي معايا. يا سلام، برافو. كاع اللي سمامة عارفين. واقرب كاع من الهموم. وكاع اللي ما اللي ما مصفيش فومو، خلي بنادم بحره يعومو. كنطيح ال niveau اللي يستاهل، شافوني ساكت وكل شي غادي يفوت. اصبر يما، زيدي صبر يما، علي أبالا يا بالي يا بالي. بطاتيك كلشي، اجلس حبيبي اجلس. طاطا قيفة، طاطا قيفة، شوف هذه ما محسوباش، ولكن مرة ثانية. باي باي. 3 2 1، 3 2 1. طاطا قيفة. زيد زيد، شنو سميتك؟ صفاء. اجي واحد، طاطا تيتي. غادي نقول لك باي باي تيتي. يلا 3 2 1. طاطا قيفة، طاطا تيتي، طاطا قيفة. شطيحة شطيحة. هذيك، ها زيد عفوا عفوا، سي برافو لكم. 3 2 1. طاطا قيفة. وهنا من بعد ما نشطوا الوليدات وعجبهم الحال ودوزنا واحد العشية زوينه، ما خرجنا من تما حتى الليل، وجيت للدار نيشان. كنت موجده الصراحه. هذه هي اللقطة اللي كنبغيكم تكونوا ديما دايرينها في بالكم، غير كيكون عندكم الضياف وتكونوا غادي تبغيو تخرجوا، وجدوا العشاء ديالكم، وجدوا كلشي بكري، ترجعوا عيانين للدار، ترجعوا معطلين، غادي يكون عندكم كلشي واجد. هنا بديت كنحط العشاء ديالي، درت الدجاج. الصراحة ما شاركتوش معكم، مرة اخرى ان شاء الله نشارك معكم الطريقة ديالي في الدجاج. بديت كنحط الدجاج ديالي اللي درت له غير هاد الحامضات هكا، هاد الحامضات بالسودانيه، وزوقته بالزيتون، وكان واحد العشيوه زوينة الصراحة لذيذه، الله يديمها نعمه ويحفظها من الزوال يا ربي. المهم بغيت نشارك معكم النهار ديالي كيفاش دوزتو وكيفاش كان نرتب الامور ديالي والوقت ديالي كيفاش كنقاد الامور ديال الشغل. دائما دائما كيكونوا الضياف، وجدوا العشاء ديالكم بكري، وجدوا الغداء ديالكم بكري، باش الا خرجتوا ترجعوا تلقاو عندكم كلشي واجد. ونتمنى ان شاء الله تكونوا حباباتي زعما كتشاهدوا هذا الفيديو نتوما كاملين بالصحة والسلامة، وشجعوني بال like وال commentaire الزوين باش نزيد القناة ديالي شوية تطلع، تولي العائلة كبيرة ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم دائما. وهذه هي العشيوه ديالنا، والله يحفظها من الزوال يا ربي.